بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله رح ناخد المحاضرة الثامنة من مساق برمجة الألعاب. هناخد عن Sound Effects and Game Feel، يعني باختصار إنه نضيف أصوات للعبة. إضافة الأصوات إشي كتير أساسي وإشي مهم كتير للعبة، لأنه آه، الصوت كأنه كأنه اللعبة بترد على اللاعب بيعمل إشي، فاللعبة بترد عليه بإشي تاني زي فيدباك. من ضمن الفيدباك قلنا إحنا الفيدباك أو المكافأة أو رد الفعل هذا هو اللي بيعطي متعة للاعب، متعة للعبة. بعمل زي جيم فيل، زي في إحساس في اللعبة كأنها بتتفاعل معك. اللعبة بدون صوت كأنك أنت قاعد تتحاور مع شخص، هو شخص ما برد عليك، ما راح تنبسط في المحادثة معه. فهي الصوت كأنه رد اللعبة على اللاعب. إيش أهداف المحاضرة اليوم؟ راح نتعلم كيف نعمل import للساوند فايلز، نضيف ملفات صوتية، كيف نعمل create للأوديو ستريم بلاير نودز. هذه النودز اللي بتخزن الملفات الصوتية بتكون اسمها أوديو ستريم بلاير، هي يعني باختصار الساوند نودز. راح نضيفها للكوين لما اللاعب يلتقط الكوين، لما اللاعب بينط الجمب للهيت، لما اللاعب ينخبط أو يلمس العدو، إلى الستارت بوتون والجيم أوفر. كيف نعمل بلاي ساوندز فروم كود، كيف نشغل الأصوات هذه من الكود عن طريق فانكشن اسمها بلاي. improve لجيم فيل، add fast feedback. احنا قلنا الاستمتاع باللعبة بيجي من الفيدباك، من رد فعل اللعبة علينا على كل إشي إحنا مهم بنعمله، زي الصوت، الموفمنت، اليو اي رياكشن، زي مثلا اللايفز لما تنقص أو السكور لما يزيد. هذا كله من ضمن الفيدباك، والصوت أهم إشي فيهم. الفكرة الأساسية في المحاضرة اليوم every important action should give feedback. كل فعل مهم أو أكشن مهم اللاعب بيعمله لازم يكون له feedback. What's game feel؟ هذا مصطلح يعني مشهور بالبرمجة الألعاب. Game feel means the player immediately feels that the game respond. هو إنه اللاعب يشعر إنه اللعبة بترد عليه، تتفاعل معه. إذا اللعبة ما تفاعلت معه مش حيستمتع في اللعبة، حيسيبها. فهي باختصار هي الأكشن اللي اللاعب بيعمله، زي الجامب إنه بينط، collect coin بيلتقط الكوين، وget hit بيخبط في الانمي. هذا الأكشن مقابل له على طول فيدباك، زي الصوت ساوند أو اليو اي تشينج، إنه يظهر له مثلا جيم أوفر، يظهر له سكور. هذه كلها يو اي. وفيلينج، هذا الفيدباك بيعطي فيلينج كأنه زي ريورد، ممكن يكون يحس اللاعب إنه هو في هذه مكافأة إله، أو يكون وارنينج إنه لما يخبط في العدو واللعبة تعطيه صوت معين كأنها بتحذره. وارنينج يعني تحذير، بتحذره إنه خلي بالك إنه في أرواح قاعدة بتنقص. يعني ممكن لو ما فيش صوت اللاعب ما ينتبه إنه الأرواح بتنقص، وفجأة يظهر له جيم أوفر. تعطي اكسايتمنت، حماس في اللعبة أكتر. أول خطوة راح نعملها prepare your sound files، نحضر ملفات الصوتية. أنا جبتها، هحط لكم الرابط تبع المجلد تبع الأصوات اللي استخدمته في اللعبة اليوم. هنستخدم 5 ملفات صوتية، ملف صوتي للكوين، للجامب، للهيت، للجيم أوفر، والبوتون. شو قواعد اختيار الملفات الصوتية؟ تكون بالكتير ثانية، يعني من 2 ل1 سكند. name files clearly، إنه نسمي الملفات الصوتية عشان نعرف إنه هذه لإيش وهذا لإيش وهذا لإيش الصوت، لأنه في الألعاب بتكون الأصوات كتير مختلفة، يعني كتيرة، فلازم نسميها.
avoid very loud sounds، ما تختارش أصوات عالية كتير. create a simple sound structure. هنا في النودز، في التري نودز هنعمل مجلد، وهنعمل نود اسم نسميها sound، وهيكون تحتيها ثلاثة sound nodes. ايش اسم النودز اللي بتخزن الصوت؟ هي الاوديو ستريم لاير. الملف الصوتي للكوين والجيم اوفر والبوتون هدول هيكونوا من ضمن المين child nodes من المين، بس الجامب والهيد هيكونوا child nodes من البلاير. في الانسبكتور بدنا نختار كل audio stream player node ونعمل دراج للكوريكت ساوند، نسحب الملف الصوتي ونحطه بالستريم في الانسبكتور، ونتحكم بالصوت عن طريق الدي بي فوليوم دي بي، ونفحص كل صوت قبل نختبر كل صوت في اللعبة قبل ما نضيف الصوت اللي بعده. هات رح ناخده كله بشكل عملي، بس أنا بشرح نظري بالأول. بعد ما ضفنا الملفات الصوتية أو ظبطنا التري اوف نودز هنعمل الكود بسيط جدا. أول شي هنعرف الصوت اللي احنا عملناه، والنود هيكون عبارة عن variable من النود، مثلا coin sound، game over sound. الcoin sound بنعملها كل واحدة بنعملها function إذا ما كانش في function من الأصل. بنعمل function للcoin sound وبنشغل هذه الفانكشن بس بتشغل الساوند coin sound. في الكوين مستدعيها من الكوين جي دي، يعني هذه الفانكشن مستدعيها من الكوين جي دي. في السكريبت تبع الكوين في فانكشن عندنا on body entered، لما بلاير يخبط في الانمي بيعمل كل هذا. احنا هذا كله كاتبينه في الكود، بس بنضيف هذا السطر. نستدعي الفانكشن من وين؟ من المين سين، من المين جي دي. فعشان هيك بنكتب get tree current scene، يعني مش موجودة في نفس الكود تبع الكوين. فانكشن جيم اوفر اللي عنا اياه من الاول برضو بنضيف هيك. نعملش فانكشن للجيم اوفر ساوند لحاله، خلص في عنا فانكشن للجيم اوفر، بس بنشغل جواه اول ما نستدعي الفانكشن تبع الجيم اوفر بنشغل الصوت على طول. جيم اوفر ساوند، يعني هذه لازم يكون نفس الاسم، جيم اوفر ساوند، جيم اوفر ساوند بلاي بتشغلها. تمام، هيك ضفنا الكورنت ساوند والجيم اوفر. هذا الجامب برضو بنشغل الصوت من غير الفانكشن، بنشغل الصوت لما يضغط على انتر او على السبيس لما ينط، يعني في نفس الكود تبع البلاير، بس بنضيف جملة تشغيل الصوت تبع الجامب. طب الهيد ساوند لما اللاعب يخبط بالانمي ايش حيصير؟ حيستدعي الفانكشن اللي اسمها تيك دمج، عملناها الفانكشن هذه. اول ما يستدعي الفانكشن تبع التيك دمج بنحط اول سطر انه يشغل الصوت، اول شي يشغل الصوت هيد ساوند وتبلاي، يعني بنعرف هذه الجملة وبنشغل الصوت بس. في البوتون، في الستارت بوتون بريس، في الفانكشن اللي عندنا بالاصل بعد الستارت برضه بنستدعي بنشغل البوتون ساوند. تمام، خلينا نطبقهم بشكل عملي على اللعبة. هاي لعبتنا اللي أنشأناها المحاضرة السابقة. نضغط على ستارت، نتأكد إن هي شغالة تمام. لما نلتقط كوينز بيظهر لنا السكور، هذا السكور برضو من ضمن الفيدباك، قلنا برضو مهم. كيف اللعبة يعني شفت اللعبة كيف من غير صوت بتحس إنه يعني ما حذرتنا إنه اللايفز بتنقص، إنه الأرواح بتنقص، فجأة طول جانا جيم أوفر. الصوت بيعمل تحذير.
خلينا نضيف الأصوات. أول إشي أنا ضفتهم هنا، حطيت هنا ملف اسمه، لحظة أشوف، لا مش ضيفه، ما بدنا نضيفهم مع بعض. create a new folder بالأسيتس هنا تحت، نحط sound اللي هو الفولدر هذا open in file manager. ومن الديسكتوب مثلا عندي أنا حاطة الملفات الصوتية في الديسكتوب، بنضيف ايش كوين كلهم بنضيفهم، الجيم اوفر، الهيت، أنا هذه الهيت، الجامب، البوتون، نسحبهم نعملهم دراج. شوف نضافوا تمام. هيك ضفنا الملفات الصوتية للأسد. بالنود هيك بالنود بنشتغل، نضغط على النود الأساسية add child node. أول شي نود عادية نسميها sound، نحط لها child node بيكون stream audio stream player 2D. احنا قلنا بدنا في المين نود 3 أصوات، الكوين والجيم اوفر والبوتون. برضو بنضيف كمان add child node audio stream، هنا كمان add child node. طب خلينا نسميهم عشان لازم نسميهم عشان ما تلخبطش فيهم. أول واحد نسميه كوين ساوند، أي اسم يعني عشان نعرف. ثاني واحد جيم اوفر، جيم اوفر ساوند، وهذا بوتون. تمام، هدول في المين سين كوين والجيم اوفر والبوتون. في الشار للبلاير الجمب والهيد، هاي البلاير خليهم add child node. تمام، هنا نسمي jump sound، هنا head sound. هيك ضفنا الملفات الصوتية وضفنا النود. ساعتنا نمسك كل نود جمب ساوند. طيب ليه هنا في ستريم في الانسبكتور فاضية، نحط لها الملف الصوت تبعها. وين هاي المجلة تبعنا الساوند، نضغط على الجمب وهذا نعمل دراج عادي. تمام. طيب طب والهيت نفس الاشي، أسميها اسم هيت. طيب الهيت برضو بنعملها دراج ونحطها بالستريم الثانية. كوين، مش عارفة أي واحدة منهم الصح، هي اللي هذه شغالة. جيم أوفر، جيم أوفر ما سحبتش. تمام، دايل بوتون. تمام، يعني عندي الساوند نضغط على البروسيس بنخليها always يعني شغالة دايما. تمام، هاي خلصنا من النودز وظبطناها.
انت ايش بدنا نعمل؟ نشوف السكريبت، نشوف المين سكريبت بالأول. نضغط على المين سكريبت، هذا المين سكريبت. أول إشي بنعرفهم، نعمل دراج مع كنترول للكوين. هنا نتعرف على الفاريبل من كوين ساوند، من نوع كوين ساوند. عرفنا الجيم اوفر ساوند، عرفنا البوتون ساوند، بس دراج مع كنترول. هيك عرفنا كوين ساوند، جيم اوفر ساوند، وبوتون ساوند. يعني لو حطينا كوين ساوند دوت بلاي تشتغل كوين ساوند. بس احنا وين بدنا اياها تشتغل؟ نعملها function play coin sound. هالفانكشن ايش بتعمل؟ بتشغل الكوين ساوند، كوين ساوند عرفنا دوت بلاي. هيك تمام. هاي الفانكشن وين بدنا نستدعيها؟ بالكوين جي دي. شوف الكوين جي دي، لما البلاير يخبط في الانمي. هيا on body entered، اول شي if the body name player على طول شغل هذا الصوت. نستدعي الفانكشن هذيك. ايش اسمها الفانكشن؟ play. نستدعيها، يبقى لازم نكتب current scene get tree، لأنها من سكريبت تاني، المين سكريبت. tree scene dot play coin sound. خلينا نجرب، نختبر صوت. ليش نعملهم مرة واحدة؟ لا ما اشتغلت معنا. خلينا نشوف ايش المشكلة. تأكد ان الكوين نفس هاد شغال. play coin sound play. عرفنا في المين، وبعدين في الكوين get tree. في هنا بكون ناخذ الصدر هذا كله عشان نتأكد. get tree شوفها. نفسها تمام. طيب هيك نفتح الكوينز، كوين نو ساوند، كوين ساوند. نحط واحدة تانية. هذا الصوت مش شغال يمكن. هو نفس الصوت. نحط الصوت التاني.
تمام. ما كانش في أي مشكلة، بس كان أنا عاملة سايلنت للصوت، حاطة سماعات، فشلت السماعات عشان يظهر لكم الصوت. كل ما نلتقط كوين بيعمل صوت. تمام. هلقيت نيجي للجيم اوفر ساوند. جيم اوفر فانكشن تبعت الجيم اوفر موجودة في المين أظن. خلينا نشوف هاي الفانكشن تبع الجيم اوفر، بس إنه لما نستدعيها يشغل الصوت. جيم اوفر، اكتبوا هذا لازم يكون نفس الاسم اللي هنا موجود في الفاريبل. جيم اوفر ساوند. نفس الاسم لازم يكون جيم اوفر ساوند دوت بلاي. يعني لما نلتقط الكوين نعمل صوت. تصير اللعبة أحلى. هاي عمل صوت للجيم اوفر، مش عارفة إذا انتوا سامعينه. هيني عليت الصوت عشان تسمعوه أكتر. يكون هيك الصوت أوضح. أنا بالأول كنت عاملة الصوت سايلنت بس كان في صوت. جيم اوفر. تمام، هاي صوت الجيم اوفر. لما يستدعي الجيم اوفر على طول بشغل الصوت. هيك بدنا نعمل للنط للجامب وللبوتون. ستارت بوتون. البوتون ساوند هذه عند الستارت، لما نستدعي الستارت. بس هاي ستارت بوتون نشغل الصوت أول إشي. شوف الفاريبل اللي احنا عرفناه، هاي بوتون ساوند، نفس الكلمة لازم تكون. دوت بلاي. بس نشغلها. هاي اللعبة واقفة، بنضغط على ستارت هيعمل صوت. يكون واضح الصوت عندكم. اللعبة صارت كتير أحلى مع الأصوات. تمام. هاي ملفات صوتية ممكن يعني تجيبوا من عندكم أي ملفات صوتية إذا الصوت مثلا مش عاجبكم. طيب هيك خلصنا ده تبعون المين، الكوين والجيم أوفر والبوتون. بنشوف البلاير. البلاير بكون بالبلاير جديد. نبرمجهم في السكريبت تبع البلاير. هاي البلاير جديد. الجامب، وين الجامب؟ جامب ساوند هذا لما ينط. ونشوف هينا if input is action just press. إذا ضغط على ال UI exit هي السبيس أو الانتر على طول بنط. قبل ما نشغل الصوت ممكن بعد أو قبل يعني بلوسيتو شوي. أول شي بنعرف هنا jump sound. نعمل drag. نعرف variable من الجامب sound. drag نعمل drag للهيد. drag مع control. هنا jump sound head sound هدول المتغيرات نفس الصوت لازم نكتبهم. jump sound play. شوف لما ينط اعمل صوت. لقيت ضايل تبع الهيد. الهيد ساوند
لما بنستدعيها لما اللاعب يخبط في الانمي، يعني لما اللاعب يخبط في الانمي بنستدعي التيك دامج. يبقى في التيك دامج، هي في الفانكشن تبع التيك دامج نستدعي الصوت، على طول نستدعي الصوت، نشغل الصوت hit sound to play. انتبهتوا على الصوت. ممكن انتوا عشان اذا بدكم تلعبوا اللعبة هذه وتستمتعوا فيها اكثر، خلوا اللايفز هنا مثلا 10 او 20 عشان ما على طول مش تخلصش على طول. كيف ولا صوت الخبطة خبط هاي الخبطة، هيك الصوت بينبهكوا على اللايفز انه بتنقص. بس هيك تمام، خلصنا كل الأصوات، صارت لعبتنا أكثر يعني متعة. ستارت، انتبهتوا عليها إنه ضفنا لها اللعبة تبعت ضفنا لها البوتون، بوتون ساوند. شايف في صوت، هاي صوت النطة، صوت الخبطة. طيب هيك خلصنا تقريبا المحاضرة، هي محاضرة سهلة بس بنشغل الصوت. أول إشي بنعمله، أول إشي بنحط الملفات الصوتية هنا في الأسيتس، حطينا لهم مجلد اسمه الساوند، حطينا الملفات الصوتية، أنا كنت منزلاهم، راح أحط لكم رابط تبع المجلد. بعدين نعمل النود تري، نعمل جوا النود نحط نود نوع ساوندز من نوع نود، وهنا الكوين والجيم اوفر والبوتون هدول بيكونوا ضمن المين من نوع ايش النود اوديو ستريم بلاير. في البلاير بنحط الجمب والهيد ساوند. بعدين بنمسك كل ساوند نضغط عليها ونفتح الانسبكتور في الستريم، بنعمل دراج للصوت، والهيت نفس الاشي، كلهم نفس الاشي. مجلد الصوت بنخلي البروسيس مود دايما اولويز، دايما يشتغل. الكوين ضفنا لها الكوين، ملف الصوت في الستريم، والجيم اوفر نفس الاشي، والبوتر نفس الاشي. خلصنا كل هاي الاشياء وظبطنا النودز، نبدأ بالسكريبت. السكريبت بسيطة، نعرف الفاريبل تبع الساوند وبعدين بنحطه دوت بلاي بيشتغل حسب وين مكانه. المحاضرة اليوم سهلة وبسيطة. نشوف الكومن بروبلمز، في الأخطاء الشائعة، إنه no sound plays، إنه مفيش صوت. check the stream، يكون في الستريم بروبرتي، تأكد إنه الصوت شغال في الستريم. sound too loud، لما يكون عالي كتير نلعب باللور، بالفوليوم دي بي، بنعمله لور. هاي الفوليوم دي بي مكتوبة 0 dB، احنا ممكن ننقص أو نزود، هيك بننقص الصوت. حكم بدرجة الصوت. coin sound cuts off، play the sound from main then cue free the coin. إنه الساوند ما بيشتغل صح، بيقطع. تأكد إنه الصوت شغال من المين، بعدين cue free the coin. الفانكشن تبع الكوين ساوند موجودة في المين، ونستدعيها من الكوين في جي دي، يعني موجودة في المين سكريبت لازم تكون الكوين. البوتون sound doesn't work while paused. set sound process mode، لا لازم always يكون process mode عشان يشتغل حتى لو اللعبة واقفة. sound repeats many times، لما الصوت يشتغل أكثر من مرة، إذا كانت الفانكشن بتكون is action
is action pressed احنا بنعملها is action just pressed. خلي الصوت يشتغل مرة واحدة. هذه استعملناها بالجمب. تمام، هيك لعبتنا خلصت، وهذه آخر محاضرة في مساق برمجة الألعاب. يعني تقريبا غطينا كل الأساسيات أو المبادئ الأساسية لبرمجة الألعاب. كيف نعمل بلاير، كيف نعمل كوينز، كيف نعمل انمي، كيف نعمل يوزر انترفيس، الباك جراوند طبعا والفلور كل هاي الأمور، كيف نخلي اللاعب ينط ويتحرك ويلف يمين وشمال. هذه أساسيات برمجة الألعاب بشكل عام، حتى لو في أي محرك ألعاب تاني أو برمجة ألعاب بلغة تانية. لك في عندك homework إنه add at least 3 sound effects، ضيف 3 ملفات صوتية على الأقل للعبة، وسبميت a short video demo. تمام، يعطيكم العافية، وإن شاء الله تكونوا استمتعتوا بهذا المساق. زي ما قلت لكم الكود مش حفظ بس فهم، ضروري تكونوا فاهمين الجمل اللي فيه، بس مش حفظ ككود. يعطيكم العافية.